شغلات اسويها مقابل 1,000,000 دولار. ترقص قدام الناس؟ ايش عندنا، مهرجين؟ 7، تجلس في بيت مهجور؟ شكرا، ما اريد. تطلع بملابس ضيقة؟ 8، ما دافتهم. تاكل اكل قطط؟ استغفر الله. تسكت لمدة 4. عادي عادي، هاي اني اصلا اني لو ما يعني اذا اقعد وحدي كلش عادي اسكت ما احكي، مو اني طبيعتي هادئة، صح؟ تسبح في موية باردة بهالاجواء بهالزلق؟ يلا وجه. تاكل احرشة؟ بس هو انا عندي حساسية يا معودين. حاجبي عادي، حلقت اصلا، هاي اول واحد. ما تنام لمدة 24 ساعة؟ عندي هاي القابلية، كلش عادي. لحالك لمدة 24 ساعة؟ شوفوا، ما احكي، اقعد وحدي كلش عادي، انه متعودة يعني، مو شي جديدة. بس اهم شي ما اكل احرش، بس يعني عندي حساسية، وبيت مهجور يا معودين، حتى لو تقرون نوم.